وكماله فما كان كل شهر غير بمولد الأشهر قد أكمل مكان الشهر يوم قلت إليك الصوم يقرتين والشهر فاضل كان يومين شهر يا ابن البيض الكمال يا ابن جدي رسول الله وكلنا من ذاك تعطيك الشهر وأكمل العشر نحو الكشاف وكان أشرى ملائكة يوم يا رسول الله أعطتني أعظم خلقك تلك الشهر وكان ملائكة الشهر يا ولدي يا شعيب يومك بدن العبد خلق تلك الشهر فما كانت إلا شهرا من بوالد الحسين قد أقبل وكان الشهر ملائك يوم كنت إليك السلام يا ولدي ويا قرتين والشهر وأضيب كان يومين شهر كريم جديد رسول الله صلى الله عليه وكنت من أجدك وفكت تلك الشهر فدان الحسين نحو الكشاف وكان الشام إليك يدد والشام إليك يملك الربوط يوم تلك الشام وكان ملك الشام يا ولدي يا شرف الأمة قد ذكرني والله تلك الشام فأكمل عند زاد العشام أي بن أبي طالب وكان الشام إليك يا بنت رسول الله وكنت إليك الشام يا بالعشر يا أمير المؤمنين فكان يا فاطمة بن يسوع دليلة طيبة القناعات أخيرا من رسول الله وكنت والدك تلك الشهر وأكمل لي نحو الكشاف وكان الشام إليك يا رسول الله تقبل لي أمرنا ما كنت تلك الشهر قال ولو ملك الشام يا فيما يرسي وخليفتي وصاحب لبيك فدخل ولي تحت الكشاف ثم أتيت له الكشاف وقلت السلام عليك يا من يا رسول الله أتظاهرني أن أكون معكم تحت الكشاف قال عليك السلام يا بنت رجال تلك الذنب دخلت تحت الكشاف ودخلنا جميعا تحت الكشاف أخذ بي رسول الله بطرف الكساء ورمي بعد اليمن إلى السماء وكان اللهم إني حاضر بيتي وخصتي وأمتي له لم يبلغ ضمي يعلموني ويعلمهم ويعلموني ويعلمهم أحب لمن عالمهم والشيخ لمن صالحهم وعدو لمن عادهم ومحب لمن حبه منه مني وأنا منهم فجعل صدرتي وبركاتي ورحمتك وغفرانك ورضوانك ليبلغ وأظهر عنه الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد وكان الله عز وجل يملك ويشكر السماوات إنما خلق السماوات ليضر كون مريد ولا شمس ليضر ولا فرد يضر ولا بحر يدري ولا فلك يسري إلا بمحبته أو الخمسة الذي هم تحت الكسر فكان النبي جبريل يا ربي ومن تحت الكسر وكان عز وجل اللهم اهد بيتي أبوها وما دل الصلاة فاطمة وروها فكان جبريل يا ربي أتقدم لأن أهبط إلى الأرض لأكون معهم صادسا فكان الله مقدر البركة وهبط النبي جبريل وكان السلام عليك يا رسول
نور المنير ولا شمس مزيدة ولا برق يدور ولا مهد يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أعطيناني أن أدخل معكم وهل تدعوني يا رسول الله وكان رسول الله عليه السلام يمين وإن الله إنه من كتب البرق فدخل جبريل وأنت تلك الساعة وكان اليمين لا قبلكم يقول إنما يريد الله ليذهبكم الرجس أهل البيت يطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وعلى محمد وكان علي النبي رسول الله أفضل لما جلوسنا هذا الدهر الكسر من الفضل عند الله فضل النبي الذي بأسري بالحق نبي وصفاني بالرسالة نبي مدوك خبرنا هذا في محفل من محفل أيضا في شيعتنا ومحبنا إلى رمضان طيب الرحمة وحفظهم من الملائكة واستغفرهم إلى أن لا تفرقوا فكان علي نظام الله يقولنا وعلى شيعتنا والملكات وكان النبي صالحا علي الذي بأسري بالحق نبي وصفاني بالرسالة ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محفل أهل الأرض وفي شيعتنا ومحبنا وفي مأمون إلا وفرج المأمور مأمور إلا وكشر الله مولى ذلك آيات إلا وكل وجهه فكان أيهم الله ورسولنا وكذلك شيعتنا فهدوا وأوصوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم كن لوليك الحجة من الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذا الصلاة وفي كل صلاة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا بين الأعداء تسكن رزقك وتمتع فيها طويلا اللهم صل على محمد وعلى محمد وأجل فرجهم يا رب محمد وعلى محمد صل على محمد وعلى محمد وأجل فرج آل محمد من الكريم الله محمد وعلى محمد يزمد واسطي بشأنه بالخصوص سادات المؤمنين وأقص اتفاق فرمان محمد وعلى محمد سيرة جلال توفيق فرمان کربلا مولا دیا نصیب فرما حج بیت اللہ نصیب فرما میرا